السلام عليكم. اليوم راح نسوي reaction cake ولا fake. هذا كيك معروف، ما في كلب فوق منه سكين ويجلس. كيك. هذا انه اعتقد fake. لا، طلع fake، طلع كيك. لا تنسوا هذه الاشياء يا اصدقاء. هذا اقول انه كيك، اقول هذه fake، fake ما في كيك. هذه fake بصل، fake بصل حقيقة. كيك هذه معروفة. Fake طلعت.